سعيد بن المسيب الامام عالم اهل المدينه وسيد التابعين في زمانه كان زوج بنت ابي هريره رضي الله عنه واعلم الناس بحديثه قال عن نفسه ما فاتتني التكبيره الاولى منذ خمسين سنه وما نظرت في قفا رجل في الصلاه منذ خمسين سنه توفي رحمه الله سنه اربع وتسعين من الهجره